يعني طبعًا أنا عارف طبعًا الأغنية الشهيرة اللي الناس كلّها بتحبها، إيه أنهي أغنية؟ ده حسنين ومحمدين ده كان نشيد وطني. قبل المسلسل وبعد المسلسل وقبل الهاف تايم وبعد الهاف يا اختي. يعني فعلا ما فيش صغار ما فيش كبار ما فيش عيال الا ما كله بقى يغني حسن ومحمدين. وعلي لوز اللي هي حلاوتها زي ده حته ياكلوها الساعه 6 وسلموا لي عليه. وما فيش شريط كان ينزل الا ما بص الاقي سبحان الله يسمع. كلّها محفوظة وكل الناس بتترددها لغاية دلوقتي، لإن إحنا يعني بنسمع فن راقي، فن جميل وكل الناس بتحب حضرتك. طب لو حبينا نسمع حاجة صغيرة من أغانيك اللي يعني بصوتِك كده. يا رب أنا أبلغ مرادي وأفرح وأكيد الأعادي. يا رب أنا أبلغ مرادي وأفرح وأكيد الأعادي. لانزل في مصر سعيدة وأجيب هدومنا الجديدة والفرحة تبقى أكيدة. فرحة تأكيد الأعادي. يا رب أنا أبلغ مرادي وافرح واكيد الاعادي. ما شاء الله صوتِك كما هو جميل وبنسمع حضرتك يعني حاجة جميلة جدًا. لو اتكلمنا على الفنانة شيماء الشهيد، طبعًا الصوت جميل صاعد واعد وكل يعني مش يعني مهما أقول يعني في الوسط دلوقتي بالنسبة للجيل دلوقتي اسمها ومسموع وأغانيها الأخرانية بقت حاجة جميلة جدًا. هل هي ماشية على خطى الفنانة فاطمة عيد في بداية الفن والّا ليها سيستم معين أو حضرتك بتوجهيها؟ توجيه ما بوجههاش الحمد لله. شيماء خريجة اعلام انجليزي وفي نفس الوقت ما شاء الله عليها. يعني بالنسبة لأغانيها هي وريتشارد الحاج المنتج هو اللي بيختاروها مع بعض. وفي